الدراري، ال portable عندي عمر، انا نحاول نكمل معاكم. المهم المرة الثانية كيقطع ليا. شنو قلنا؟ هضرنا على les semelles continues وال semelle filante. ال semelle filante اللي هي continue، وهضرنا على isolée. شنو الا لقيناهم بجوجهم في plan واحد؟ كيفاش غادي نخدموا اليوم؟ الا كانت continue وكانت عندنا الاخرى، كيفاش غادي نخدموا؟ الخدمة كيفاش غادي تكون؟ ما كاينش شي اشكال فيها. غنعطيكم دابا plan ونخدم عليكم فيه باش كلشي يكون واضح. يا رب يا معين. اش نقول لكم، نديرو plan صغيور خفيف ظريف، كاين شي حاجة كبيرة فيه. voilà، طن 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 طن. هدف عندنا قلنا plan de fondation. ما يجيش شي حد تيرسم ال chaînage عاد يبدا يلصق ال poteau، راه باينة غيبغي يمشي ما يعرف منين يختار، واش هاد الخط هو اللي اختار عليه ولا الخط الاخر، راه باينة غادي ندوخ. ال poteau ات دائما كيكونوا مقابلين، ضروري، ماشي ضروري ضروري، ولكن كيكونوا باش كيهرسوا الثقل. حتى هذا ضروري خص تكون واحد les liaisons، واحد longrine ولا واحد ال poutre. هادو تصد تصد، ها هي chaînage. سلام. نجيو قلت لكم الخوت غنديرو semelle ات. نعطيو ces semelles continues مثلا، غنديرو ما كاين لا جار لا والو، هادو بجوجهم semelles continues غاديين. غنجي نقول لك ال semelle continue شنو اللي غيميز ليا ال semelle continue باش تبان ولا ما تبانش ولا شنو. كنجي كنقول لك مثلا ال semelle filante فيها ال continue، فيها continue فيها 80 80 80 بحال ما هكا، 80 في، ميمكنش نقول لك 80 في 80، انا نقول لك فيها 80 isolée. كنقول لك غير العرض ديالها الطول ديالها راه لا محدود. مني كنقول لك لا دايرة continue راه غادا دوز على كلشي صافي، راه غادا ما عندي ما نقول لك انا الا في الا قلت لك في راه حديتها من هنا ومن هنا. انا كنعطيك غير جهة وحده، جهة وحده هي العرض ديالها، اذا ما تبقى كيبقى راه كامل. جيت قلت لك عندنا واحد ال semelle isolée فيها 100 مترو في مترو، هذيك اللي فيها مترو في مترو غادي تجي ترسمهم هما الاولين، isolée هما الاولين. قلت لك مثلا isolée عندك هنا poteau 5 مثلا S 5 فيها مترو في مترو، انا هذا هو ال poteau 5 كنكتب لك P 5. اذا ال semelle 5 غتجي تاع ال poteau 5، ممكن تجي ال poteau 4 ولا تختار poteau اخر من غير الرقم ديالها، poteau تاع هذيك ال semelle. غتجي قلتي لي مترو في مترو، غتقول لي نطلع هنايا ب 50 سنتيم، نهبط ب 50 سنتيم، ها 50 سنتيم، وتخرج هنا ب 50 سنتيم وتدوز هنا ب 50 سنتيم باش يكمل لك مترو. حتى هذا هو ال milieu، 50 زيد لها 50 هي مترو، 50 زيد لها 50 هي مترو. اذا غادي يولي هذاك الشكل بحال ما هكا، بحال ما هكا، هنا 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 هنا. ها هي دابا هادي ال semelle ديالنا. حنا جاية هاد ال semelle continue غتلاقى هنا. semelle continue شحال فيها مثلا من ال poteau، من ال poteau لهنا شحال يكون فيها؟ هي فيها 80، اذا فيها 40، اذا هادي تكون فيها ب10، وهادي ما غاداش تلصق هنا، ما غيبقاش يبان ليا هاد الخطيط الصغيور. لا، علاش؟ لان هادي راه نص، الا كبيتي هنايا البيطون كبيتيه من هنا ومكوفري من هنا داير العود وداير من هنا العود، راه غيمشي يشرح بحال الماء. ها انت الماء غيدوز منها، ما خصو منين يكمل. اذا هاد ال semelle نفس النوعية، انا ندير لك مثلا كنلونهم افتراضا، هما راه ما خصهمش يتلونوا بحال ما هادي. باش تعمر ويدوز ليها خاص هاد الخط ما يكونش، وباش دوز لبلاصه الاخرى كذلك وغادا دوز. هذا الخط اللي كنديرو حنا هنايا عاد ديال ال chaînage، لانه راه علوي كيبان، يعني راه كاين شي حاجة فوق منا هي اللي تما. voilà هادشي ها هو واضح. هاد الخط ما خصوش يكون، هاد الخط كذلك ملي غنجيو هنايا مثلا نقولو 40 ومن هاد الجهة 40 مثلا، دابا ال semelle ها هو غندخلوها هنايا ب 80، اذا غتجي هنا، ومن هنا لهنا ب 80، اذا غتجي هنا ويبقى واحد 10. هاد الخط ما غيبقاش لاصق لينا في ال chaînage، صافي راه تلاصق مع هذا، راه ولات كماتو. هادي كذلك هادشي صافي. وال semelle ديالنا غادا تكمل من هنا حتى هنا، ما غاداش تكون هاد الكماله، غادا تكمل. تعطيني 80 ديالها. هادي حتى هي غادي تكمل من هنا وغادا تدور. لاحظتوا دابا الالتقاء ما بين جوج semelles، وحده continue ووحده isolée. هذا هو الالتقاء ما بين ال continue وال isolée، ما كتكونش هاد ال partie. وللعلم فهاد الشيء حصري ان شاء الله، غيكون كان اول قناة تناولات هاد الشيء، لانه هاد les données ما كيعطيهم حتى شي واحد. وبلا شك غادي نلقاو قنوات اخرين اللي غيبغيو ينافسونا وغادي يبغيو يلعبوا لنا على الجرافيت، ولكن نتمناو اننا نبقاو دائما كنعطيو شي حاجة اللي جديدة وحصريه، واللي بغى يفيد خوتو مرحبا، ما عندنا حتى شي مشكل. غير ما كنبغيش انايا هذوك الناس اللي كيجيو كيهزوا les données ديالي، ما كيذكروا لا المصدر ديالي لا حتى شي حاجه. انا كنتعب عليهم، كنبذل مجهود، كنضرب مسافات، جاي من التشارك، جاي ضاربه حتى هنايا عين البرجه باش ناخذ des données ونستشر مع اساتذة واش هادشي اللي كاين vrai، وكناخذ افكار اللي مثلا انا مازال ما عارفهمش ولا كنبحث عليهم باش نجي نقدمهم لكم نتوما. وفي الاخير كيجي واحد كياخذ المعلومات ديالي كيستغلها كيحطها لكم، فقط انه كيلعب على الامكانيات اللي عنده. ربما عنده حاليا دابا PC، عنده شي حاجة اللي خدام على اساسها كيصايب بها وكيعطيكم ب graphisme رائع وكيقول لهم هادشي رانا اللي قدمته. ما كاين حتى شي مشكل، قدم للاخوان، ولكن اذكر المصدر، اذكر الناس اللي تعبت في هادشي. وكما كيقولوا الدال على الخير كفاعله، الا انت فتي الناس راه بنادم غادي راه المشكل غيسولك ما غاديش تجاوبو، راه هذا هو الاشكال، يسولك على شي حاجة انت ما عارفهاش منين انت غناقلها. المهم اخوان، نتمنى القنوات يكثروا في هذا ال domaine هذا، ولكن يعطيكم شي حاجة اللي رسمية، شي حاجة اللي مزيانه، ما يبقاش غير يجي بنادم ويعطيك شي حاجة اللي ما عندها حتى شي قيمة. كملوا معكم الدراري في الدرس. هادشي اللي قلت لكم راه ما كاينش اللي كيقولوا هاد ال partie هادي ديال ان هاد الخط هذا ما يبانش، راه ما كاينش اللي غادي يقولوا لكم. هذا هو ال plan de fondation باش يكون 100% مقبول، خاصك ضروري هاد ال partie ات هادو. هادشي كامل اللي تناولت معكم في هاد les vidéos هادو، trois vidéos اللي غادي نحاول نشوف لا قدرت نجمعهم، راه هي هذيك ما قدرتش نجمعهم الخوت. المهم راكم تلقاو في la chaîne ديالنا وفي le site ديالنا. le site ديالنا ها هو نكتبوا لكم هنايا باش ما تبقاوش مثلا باش تدعمونا فيه، لان le site كيلعب لينا دور كبير. ال BTP او BBT.blogspot.com، هذا هو le site ديالنا، وكنتمناو انكم تدخلوا ليه تشوفوا les vidéos من خلاله، لانه ملي كتدخلوا من خلاله كيكون عندنا دعم من طرف جوجل. كما عارفين جوجل ادسنس راه كتعطي على ال clic ديال الاعلانات، وكتعطي على كذلك على 1000 vues. وبالنسبة لنا حنا كمغاربه راه كتعطينا 0.1 دولار على كل 1000، بمعنى الا وصلنا ل 10000 غادي نوصلوا ل 1 دولار. هي فقط شي حاجة غير حافز رمزي، لان انا حاليا عندي plusieurs كما كيقولوا méthodes باش نقدر ندخل الارباح ديالي، à part الخدمة اللي كنخدم معاكم كاين شي اشياء اللي انا كندخل بها. اما اللي كيسولني كيقول لي القناة ديالك واش كتوفر لك الربح، قلت لكم كون كانت عندي الامكانية دابا باش ندخلكم تشوفوا ال compte ديالي ادسنس، غتلقاو ان الارباح ديالي خلال عام دابا عامين حصلت على 20 دولار. خلال عامين حصلت على 20 دولار، لان les vues قلال، ولان اصلا هادشي مستهدف غير الناس اللي باغا تقرا، ماشي دير شي حاجة اللي غادي نحقق منها ربح. اللي بغى الربح راه كاينين des applications شارحهم اللي بغى يدخل منهم الاموال ديالو. كما قلنا لكم هذا هو ال BTP.OBBT.blogspot.com. دخلوا la chaîne ديالنا فيسبوك، فيسبوك راكم عارفين ها هي facebook.com BTP of BBT BTP.OBBT واقيلا ولا مارس BTP of BBT، ما غاش هاد السمية. هذا ما كان. الا بغيتو نصايبو groupe في الواتساب خليو لي تعليقاتكم تحت. اللي بغى يعرف دائما الجديد ديال la chaîne ديالنا غتلقاو واحد ال bouton rouge تحت الفيديو، اسفل الفيديو، مكتوب على subscribe او لا abonner او لا اشتراك بالعربية. اللي كلها على حساب اليوتيوب اللي عنده، وديروا فيها اشتراك. تبقاو دائما ما يكون شي جديد راه غادي يوصلكم الاخبار في الجيميل ولا على حساب نتوما واش دايرين التلقي دائما في الانترنت. كتدخلوا للانترنت غيبقى يطلع لكم الاشعارات باننا راه واحد الفيديو جديد، راني درت هاد الفيديوهات اللي كيتلاحوا، نتوما كتكونوا سباقين ليهم، كتعرفوهم، كتبداو تخدموا عليهم. ماشي انا غنلوح فيديو واحد عادي يسالني عليه من بعد واحد المده: فين واش درتي شي فيديو تاع كذا؟ la chaîne راه كلشي فيها، راه كلشي واضح. راه تدخلوا ال playlist راه غتلقاو les listes مصوبين ديال RDM، ديال ال dessin، ديال هادي، ديال هادي، ديال هادي. واخا ما حاطش بزاف انا في ال dessin، ولكن انا غادي معكم étape par étape. ما كنبغيش نجي نحط شي حاجة غير منطقيه، هذاك الشيء كنحطو شي حاجة اللي حنا عارفينها. المهم هذا ما كان اخوت، نتمنى ان الشرح يكون راق الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تدعمونا ب les likes، حتى les likes و les commentaires كيخليو عند.